نكملوا الأسئلة ديالنا في الفيديو اللي سبق. صيبنا لا طابل دو فيغيتي دو اف، درنا هادي. دابا غادي قالك utiliser cette table pour construire une FNT équivalente à f. دابا غادي نصايبوا ال FNT équivalente لهاد لا فورمول هادي. مزيان، دونك نبداو على بركة الله. الور هنايا اش غنستنتجو انطلاقا من هاد لا طابل دو فيغيتي؟ هنا عندك الا كانت بي فو بي و كيو فو و ار فو، لا فورمول اف كتكون فغي. ملي كتكون عاوتاني بي فو كيو فو ار فغي كتكون لا فورمول اف فغي. وفي هاد الحالة كتكون اف فو، في هاد الحالة اف فغي، الى اخره. دونك حنايا ملي كنبغيو نصيبو اون اف ان تي كانت انتريساو باش في الحالة فين كتكون اف فغي، يعني غنتانتريساو في هاد لاكا هذا هادي وهادي. يعني ملي كتكون بي كيو ار فو، 3 فو، ملي كيكونوا جوج فو هادي فغي. وفي هاد الحالة وهاد الحالة هادشي اللي كاين. مزيان، دونك نكتبوها، نقولو بلي راه اف est vrai lorsque lorsqu'on se situe sur les lignes. يعني ملي كنكونوا في هاد السطور هادو، هاد السطر الاولاني، هاد السطر الثاني، الرابع كذا، ونكتبوه sur les lignes. فوالا 1 2 4 5 و 6. يعني ملي كنكون في واحد منهم، في هذا او في هذا او في هذا او في هذا وفي هذا. داكشي علاش انا درت او. مزيان، يعني ماشي خصني نكون فيهم كاملين هذا باش تكون لا فورمول فغي، غير في واحد منهم كتكون لا فورمول فغي. مزيان، يعني حيت هنا غنمشيو دقه دقه باش نفهمو مزيان. يعني خصني نكون سوا في لا لين واحد، او في لا لين دو، او في لا لين كات، او في لا لين سانك، او في لا لين سيس. مزيان، الا كنت في لا لين الاولانيه كتكون عندي لا فورمول اف فغي، ها هي. وفي لا لين الاولانيه اش كتكون عندي؟ بي كتكون فوق، كيو كتكون فوق، ار كتكون فوق. نكتبوها هنا. هنا ملي كتكون عندي بي ايتيكال زيرو، اي هنا كنقول اي خص تكون عندي بي فوق و اي كيو فوق اي ار فوق. يعني كنحط اي هنا، كيو ايتيكال زيرو، ار ايتيكال زيرو. مزيان، هادي سالينا مع هادي. دابا ندوزو لهادي. هنا راه او في la ligne 2 ملي كتكون f lorsqu'on se situe sur la ligne 2. ها هي la ligne 2 ملي كتكون p est égal à 0 et q est égal à 0 et r est égal à 1. مزيان. ou في la ligne 4، la ligne 4 اش كيكون عندك؟ ها هي la ligne 4. هوب، عندي p est égal à 0 et q est égal à 1 et r est égal à 1. مزيان. ou la ligne 5، la ligne 5 شنو فيها؟ ها هي كتكون P 1 et Q égale à 0 et R est égal à 0. مزيان. ou la ligne 7 ها هي ملي كتكون P égale à 1 et Q est égal à 0 et R est égal à 1. مزيان، هادو هما الحالات فين كتكون لا فورمول اف فغي. مزيان، حنا تعرفنا عليهم. هنا واحد القضيه غادي تفيدنا، هو انه كيفاش نقدروا نصغروا هادشي حيت انطلاقا من هادشي غنستنتجوا لا اف ان تي ديال لا فورمول ديالنا. دونك نورمالمون الى عندكم واحد لا طابل دو فيغيتي ديال اون فورمول ديال بي، واخا نقسموها بي سوا غادي تكون فو سوا غادي تكون فغي، ياك؟ وهنا نحط لا نيغاسيون ديال بي، نون بي. الا كانت لا نيغاسيون، الا كانت بي فو، لا نيغاسيون ديالها فغي، كانت فغي لا نيغاسيون ديالها فو. مزيان، الا جيت هنايا وحطيت بي ايتيكال زيرو،
يعني بحال كنقول بي ايت ايكال زيرو. واش فغي؟ هنا بي ايت ايكال زيرو، هنا بي ايت ايكال زيرو، دونك فغي. ها هي. ولا عاوتاني هنا راه حاطه انا بي ايت ايكال زيرو، هنا كنقول ليه وهنا بي عندي راه كتساوي واحد، هنا بي كتساوي واحد ماشي زيرو، دونك سي فو، كنحط زيرو. فإلا لاحظنا بي ايت زيرو بحالها بحال لا نيغاسيون ديال بي. مزيان، يعني انا في هادشي اللي كتبت هنا فين ما نلقى مثلا بي ايت زيرو نعوضها بلا نيغاسيون ديال بي، نحط غير نون بي بحال هكا، نحط نون بي راه هي نفس الحاجه. بحال كتبت بي ايت زيرو. مزيان، نشدها ونعوضها. مزيان، دونك ها هي نكمل. دونك عندي بي تيكال زيرو غنعوضها ب نون بي، اي كيو ايتيكال زيرو نعوضها بنون كيو، اي ار ايتيكال زيرو نعوضها بنون ار، او نون بي اي نون كيو اي. اسمحوا لي هنا راه كانت واحد، غلطت هنايا اي. وملي كتكون ار ايتيكال واحد، شناهي هادي ليكيفالون ديالاش؟ ليكيفالون ديال بي. حيت ها نتوما لاحظوا معايا، علاش صايبت هاد لا طابل هادي، حطيت فيها هنا بي، بي سوا غادي تكون فغي سوا غادي تكون فو. الا جيت هنا وقلت لهم بي ايتيكال ان، مزيان، يعني بحال قلتي كنقول لهم هنا واش بي ايتيكال ان. هنا بحال قلتي كنفرض عليهم انه بي ايتيكال ان. ملي كنجي هنا كنسول كنقول واش هاد بي هادي واش كتساوي واحد؟ هنا كتساوي واحد، سي فغي. وهنا واش كتساوي واحد؟ دونك لا، ما كتساويش واحد، كنحط زيرو، سي فو. يعني بي ايتيكال ان راها ايكيفالونت لبي، بحال بي، بحال كتبت بي، بحال كتبت بي ايتيكال ان. دونك فين ما بانت ليا هنايا بي ايتيكال واحد لا فاريابل بروبوزيسيونيل ايتيكال ان، غادي نحط في بلاصه هذيك لا فاريابل بروبوزيسيونيل براسها، راه فيها البركه. مزيان، دونك غنحط اي ار او ونكمل عادي. نون بي، نتمنى تكونوا فهمتوا، اي كيو اي ار او بي اي نون كيو اي نون ار او هاد الاخرى هادي بي اي نون كيو اي ار. مزيان، دابا ملي وصلنا لهاد ليطاب هادي اش كنزيدو نديرو مازال؟ هاداك فين ما عندي شي اي كنشدها كنحولها لسميتو، حيت اي كيف ما عارفين في لا لوجيك راه هو داك لو سامبول اللي داير هكا، هو هذا راه ليكيفالون ديال اي. نشدها عاوتاني هادشي كامل نحطو هكاك. دونك ونكتب واحد الجملة نقول اف اي فغي كون طونا. فوالا، نكتب هادي كاملة غير اي نعوضها بلو سامبول ديالها، نون بي اي نون كيو اي اسمحولي اي نون ار. هو او، فراه هو ليكيفالون ديال هادي، هذا هو لو سامبول ديال او. عقلوا على هاد الجوج هادو، هي هادي و هي هادي، دونك انا ما نكتبش او، نكتب هادي. مزيان، نعاود نحط هادي، دونك غادي غير نبقى نعوض، راه سامبل و راه غادي يخدم. و هكا بي ان كيو هكا. مزيان، و بي ان نون كيو اي ار. مزيان، الوغ اشنا هي دونك عندنا اف اي فغي كونطونا هادشي. مزيان، الوغ اف نقدروا نحطو اف راه هي هادي، اف راه بحال قلتي راه هي ليكيفالون ديال هادشي، يعني اف اي فغي ملي كيكون عندنا هادشي. نعاود نكتبو كامل عاوتاني. الفيديو مع الميموار سمحوا لي، مهم كنعاود نكتب هادشي كامل، او نون بي او نون كيو اي ار او نون بي
Q R ou P et non Q et non R ou P et non Q et R. مزيان. ملي كنحصل على هادشي فراه هادي هي لا اف ان سي، لا اف ان تي سمحوا لي. فراكم وصلتوا للمبتغى على سلامتكم. هادي راه سي لا اف ان تي. اف ان تي مزيان. هذه هي لا اف ان تي ديال لا فورمول اف اللي هي فورمول نورمال ديسجونكتيف. اذا في الفيديو الجاي غادي نكملوا التمرين ديالنا باش نشوفوا لا اف ان سي ايكيفالونت حتى هي. نتلاقاو.